أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. سيدنا قالون رحمه الله के लिए मद मुनफसिल में तवसुत وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. سيدنا ورش رحمه الله के लिए طول وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. سيدنا ورش رحمه الله के लिए मद बदल में तवसुत وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. سيدنا ورش رحمه الله के लिए मद बदल में طول وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. سيدنا قالون رحمه الله के लिए قصر के साथ सिल्ला وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. سيدنا قالون رحمه الله के लिए तवसुत के साथ सिल्ला وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. صدق الله العظيم.